بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. اهلا بحضراتكم في قناه البابا كرولوس وطماف ايرين. براءة المس الكهربائي والشمعي ومتهم جديد يظهر في الصوره. يا ترى ايه راي ابوني اللي استغرب عليه كل المسيحيين، وايه حكايه الهتافات اللي اتسمعت في الفيديوهات الله اكبر الله اكبر؟ ويا ترى ايه النقطه الغريبه اللي اثارت فضول الناس كلها واندهاشي في البيان اللي صرحت به الكنيسه؟ أحبائي الغاليين، شير كتير ولايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد ممكن والناس تفهم الحقيقي. اشتركوا أحبائي لو لسه بتسمعوني لأول مرة بالصدفة على قناة البابا كرولوس وطماف إيرين. خدوا بركة الستة العذراء أم النور سلام الرب عليه، وانضموا لقناتها قناة العذراء أم الفادي، الرابط بتاعها في أول تعليق. في فيديوهات جميلة جدا بنزلها هناك، محتاجة آراء حضراتكم فيها، وأيضا اكتبوا لي هناك طلبات الصلاة هنصلي سوا، ربنا يتمجد لكل حد فيكم. كل عام وحضراتكم بألف خير، تنعاد عليكم الأيام بالبركة والخير وراحة البال، حل كل المشاكل المستعصي أمين، وكل المعجزات اللي طلبتوها من إيد ربنا تتحقق بإذن الله ببركة صوم الرسل، ربنا يجعله بركة للجميع. للأحباء اللي بعتوا سألوني، الصوم بدأ 9 يونيو وهيستمر لحد 12 يوليو لمدة 34 يوم، أعاده الله على الجميع بالبركة والخير وراحة البال آمين يا رب. أيضا اجتمعت الأعياد بمناسبة عيد الأضحى المبارك، كل عام وكل إخواتنا المسلمين بألف خير وبركة وسلام، ويحقق أمنيات الجميع أمين يا رب، ويعم السلام في بلدنا الحبيبة مصر. دايما بتكلم عن المعتدلين إنهم مش هم المقصود بيهم أي كلام بقوله، وإن في فرق شاسع ما بين المخربين وما بين إخواتنا المسلمين اللي عايشين معاني على الحب وعلى السلام وعلى التفاهم. زي برضه ما اعتدنا من المخربين المتأسلمين، الناس المؤمنين بالفطرة اللي شايفين روحهم في طبقة أعلى من الطبقة العادية بتاعت البشر العادية بتاعتني، يعني بتاعت المسلمين والمسيحيين العاديين اللي زي حالاتني، فعشان كده فاردين جلوحهم. أيضا مشايخ الفتنة اللي بيحاربوا ضد المسيحيين وضد الكنايس والأديرة وحتى الرهبان، وبيخترعوا الكلام من جنابهم زي ما بنقول عندنا في الصعيد، وبيحكوا كلام ما حصلش، بيقوموا الدنيا والبسطاء من المسلمين الغلابة اللي مش فاهمين أي حاجة ضد المسيحيين. اعتدنا أيضا على موسم الحرايق، الشمعة والمس الكهربائي، ولا المرة دي اختلف الموضوع 180 درجة، زي ما اعتدنا برضو على نتش المسيحيات اللي بيدرسوا سنة تحت ايد بتاع الحنطور. طبيعي اللي خلى الناس حتى المسلمين منهم المعتدلين يتلخبطوا ويحصل لغط ويحصل كلام وقيل وقال بسبب الهتافات اللي طلعت الله أكبر الله أكبر والحمد لله على نعمة الإسلام، أكنه فتحوا عكا بالظبط، على العكس المشاعر المفروض تبقى متوقعة الخضة من الفرقعة اللي حصلت جوا الكنيسة. سلام الرب عليك يا عذراء، ازاي تبقى حصلانة فرقعة في كنيسة العذراء اللي هي العذراء اللي بيحبها مسلم ومسيحي، ويكون رد الفعل هتافات بالله أكبر؟ طب بتهتفوا ليه؟ عايزة أفهم لما هو الموضوع، يعني طبعا هو ما طلعش مس كهربائي ولا معقول إنه يبقى شمعي، فطلع إيه؟ طلع فرقعة بسبب الغاز اللي بعد كده اتسرب للتكييفات، والتكييفات طبعا هي اللي عملت الفرقعة دي. الكنيسة هي كنيسة الست العذراء سلام الرب عليها باسمه. الساعات اللي فاتت دي شفنا فيديوهات للحريق خلت الناس متلخبطة وأثارت جدل. الناس بقت تتكلم، طب هو ايه اللي حصل بالظبط وازاي فيه هتافات لما هي مش بفعل فاعل؟ حد يجاوب السؤال دي. أشكر ربنا إن الخسائر كانت مادية ومفيش خسائر في الأرواح، دي نقطة نحمد ربنا عليها صبح وليل. بس استغربت من كلام أبونا وتصريحاته بأن اللي طفى الحريق مسلمين. يعني ازاي اللي طفى الحريق مسلمين يا أبونا، مع أنه إخواتنا المسلمين حاليا في أعياد وجوا بيوتهم؟ غريبة جدا، هم المسيحيين في الوقت دي كانوا فين يا ابوني؟ مع انه صوت الفرقة عادية جامدة اللي تخض واللي زلزلت البيوت، وصوت الصراخ، وكمان الدخان والمنظر اللي كان فيه الكنيسة يخلي الحجر يدوب. مش الله المسيحيين يجروا عشان يطفوا كنيستهم، هم كانوا يلعبوا الحجلة قدام الكنيسة ومشغولين لدرجة انهم مش قادرين يروحوا يطفوا الكنيسة بتاعتهم، ولا كانوا يلعبوا الاستغماية مثلا. لما فيديوهات التكبير والتهليل ملت الدنيا، أبونا مسؤول الكنيسة طلع عشان يرد رد قاطع على كل من يحاول الاصطياد في الماء العكر وتعكير صفو المجتمع المصري ووحدة
وتماسك عنصر الأمة الواحدة. على فكرة يا بوني، لو انت قلت إنه عنصري الأمة الواحدة طلعوا عشان يطفوا سوا كانت هتبقى أحلى. الأضرار المادية اللي جوا الكنيسة من الحريق كانت جسيمة، ومع ذلك أبونا أشاد بتدخل المسؤولين السريع والقوي جدا للجهات الأمنية ولرجال الإطفاء، واللي استجابوا جدا على عكس كل اللي بيحصل على فكرة، وجو حالا وبسرعة، مع إن الدنيا عيد الأضحى وما فيش حد بيتحرك في الأيام العادية على فكرة. وبرغم المشغوليات وبرغم عيد الأضحى وبرغم إن مفيش أي استجابة في الأيام العادية، إلا إنه تم إنقاذ كنيسة الست العذراء باسمه، مع إنه على فكرة اتضررت كتير. التطبيل كان عالي جدا. أنا صريحة، سامحوني، أنا اللي في قلبي على لساني. أبونا قال: أشكر أحبتي وإخواتي المسلمين، ودايما المسلمين والمسيحيين يد واحدة في السراء والضراء، مع إن دي مش طريقة كلامنا على فكرة، وبارك الله في جميع من ساعدونا في إخماد الحريق. طب يا ترى إيه اللي اتقال إنه سبب الحريق؟ التصريحات قالت والبلاغات إن سبب الحريق يرجع لتسريب غاز من اسطوانة بوتاجاز، ومن بعد النار قامت على مساحة حواليني، ومن بعد مسكت في الغاز بتاع التكييفات فعملت صوت الفرقعة دي. وإن الحمد لله الدفاع المدني سيطر على الأوضاع في وقت قياسي. ما تعودتش أمشي ورا صوت القطيع، اتعودت أمشي ورا ضميري، اتعودت أقول كلمة الحق حتى ولو على رقبتي. مش شايفين إنه زادت جو الحوادث العشوائية ضد المسيحيين في شتى المجالات؟ بصراحة شديدة نتش بنات وسيدات اتلاقوا على قفا من يشيل تهم باطلة وواضحة فيها البراءة كعين الشمس، ويتاخد مؤبد للمسيحي اتلاقوا على قفا من يشيل. مسيحي تموت بطريقة بشعة وعاد تلاقوا على قفا من يشيل. يا ترى العدل فين؟ موجود على الأرض ولا في السماء بس؟ كنايسنا وأديرتنا تنأذي والفاعل مجهول. الفاعل ممكن يبقى حاجة غير مادية وغير حية، زي الشمعة أو زي مثلا الماس الكهربائي وهو دخل فيها دلوقتي أنبوبة البوتاجاز. كل واحد يحاسب على نفسه وياخد باله كويس قوي من الحاجات اللي عنده في الشقة، لحسن الأيام دي ما بقيش فيه أمان خالص. يعني المرة الجاية ممكن تلاقي صرصار هو اللي اتهم في العملة وهو بطل الليلة. أما أحبائي، لو عايزين تعرفوا الغلاف الخارجي للمواضيع والكلام اللي أنا شايفاه، أحبائي سامحوني، كلاشيهات غير حقيقية وغير دقيقة. البيان الرسمي لإبرشية إسنا بشأن حريق كنيسة الست العذراء أم النور سلام الرب عليه. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. اندلاع حريق بعد ظهر اليوم السبت 7/6/2025 على سطح كنيسة الست العذراء مريم بإسنا دون وقوع أي إصابات بشرية. وفور حدوث ذلك دفعت الحماية المدنية بسيارات الإطفاء وتمكنت من احتواء الموقف، كما حضر إلى موقع الكنيسة يعني فور وقوع الحادث الجهات الأمنية وقيادات الوحدة المحلية. وتشكر الكنيسة الجهات الأمنية والحماية المدنية. مع إني أنا عن نفسي مش عايزة حد يشكر حد لما يقوم بالواجب اللي المفروض يقوم بيه، ده ما يتشكرش أبدا، ده بيأدي الواجب اللي عليه، مش مفروض إنه يتشكر لأن بيعمل شغله. كما زادوا من الشكر بيت القيادات المحلية بإسنا على تواجدهم وكل ما بذلوه لاحتواء الموقف، على أساس إن موظف الحكومة اللي بيقوم بواجبه مهما كانت الرتبة اللي بيعتليها أو المكانة أو الوظيفة، ده أساسا بيعمل حاجة أوفر لما هو يعمل الواجب اللي عليه. عايزين نشوفوا يا جماعة الدول الأوروبية تقدمت ليه عشان بيعملوا الواجب اللي عليهم من غير ما يستنوا شكر من حد ولا تبجيل من حد على حاجة المفروض عادي وبيقوم بها في أي وقت ومن غير أي ضغط. البيان اللي أصدرت الكنيسة أحبائي ما قالش سبب الحريقة أو حدد إيه الموضوع بالضبط، وده اللي يحط علامة استفهام وعلامة تعجب كبيرة جوه ورا الموضوع. ثم السؤال يطرح نفسه: ليه التهليل والتكبير؟ الله أكبر الله أكبر، الحمد لله على نعمة الإسلام. وليه الناس حضرت بسرعة فيديوهاتها ونزلتها؟ إزاي الموضوع وقت الفرقعة كان في فيديوهات بتتصور وقت الفرقعة نفسي؟ يعني محدش أحباء يتوقع الفرقعة دي لو هو ما كانش عارف مسبقا إن الفرقعة دي هتحصل، ولا مش معاي؟
أنا أسفة جدا جدا للكلام اللي أنا هقوله، لكن لو شايفين أن الموضوع ما بين قوسين أنا أسفة جدا، لأن الأيام داي مضغوطة جدا من حتة الزمية. مش عارفة ليه الناس بقت جبانة بالشكل دي، الناس ليه بقت تدفن راسها في الرمل. اللي شايف او اللي وجهة نظره من وجهة نظري يا ريت يكتب لي في التعليقات، واللي من هناك اذا ربما اكون غلطانة، يعني البني ادم اكيد خطاء، لو انا غلطانة يكتبوا لي في التعليقات لو في حد من هناك وعارف الحقيقة، بس ارجوكم كونوا امناء في الكلمة. ربنا يبارك حياتكم ويجعل الصوم مبارك مقدس على حضراتكم، يجيكم بالخير وبالبركة وحل كل المشاكل المستعصية واستجابة لكل الطلبات بمعجزات تفرح قلوبكم. آمين. رجائنا أحبائي لايك ومشاركة للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن. لازم تبقوا صوت الحق، واشترك على قناة البابا كرولوس وطماف إيريني لو شايفني بالصدفة لأول مرة. حبايب العذراء أم النور يجمعوا على قناة العذراء أم الفادي، الرابط في أول تعليق. في فيديوهات بنزلها هناك محتاجة بركتكم وآرائكم فيه، وأيضا اكتبوا لي هناك طلبات الصلاة. ربنا يفرح قلوبكم، يستجيب لكل طلباتكم اللي هتكتبوها على المنتدى وتحت الفيديو. من جوا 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 قلبي، من جوا جوا أعماق قلبي يا رب، كل وقت تسمعوني فيه وما تسمعونيش فيه تبقوا مبسوطين وفرحانين في أتم صحة وأحسن حال. يبارك مالكم وعيالكم صحتكم وأرزقكم، أمين يا رب. ويجعل الصوم بخيت ومفرح، ويجي بالبركات، ويجي بحل كل المشاكل المستعصية لكل حضراتكم. أمين.